احنا مش عارفين فين نقوله ايه. طب ما الناس عارفه بتموت هي اخرى الوليه بتموت. احنا ولا بننام ولا بناكل ولا بنشرب ولا عارف ولا حاجتنا واقفه وبيتنا اتخرب مفيش حاجه. هو شارمين لما عمل دي كله قتل خمسة عمل فضل ايه تاني؟ مستنين على ايه تاني وانتم مستنيين؟ هم مستنيين ايه؟ واحد وقال انا قتلتوهم وما عملوليش اي حاجة. مستنيين ايه هم؟ مستنيين ايه اللي يتعمل في عياله وعيال عياله؟ يا رب يتعمل في عياله وعيال عياله. حسب الله ونعم الوكيل، حسب الله ونعم الوكيل على اللي عمله فيه. هو موتنا والله، موتنا على الحياة. احنا بنموت، احنا بنموت كل يوم بنموت. بس بتكونوا ساكتين ليه؟ احنا مش لنا حاجه، احنا كلنا غلابه يعني مش عارفين نعمل حاجه. احنا دوله فيها قانون احنا عايزين حد بتاع ربنا ياخد حق منار وحق هناء وحق ابويا. فين حق ابويا؟ فين اللي كان بيشجعنا تعبان هو وعياله وعيال عياله؟ حقهم فين؟ حقهم فين؟ اسره بحالها يا جماعه، حقهم فين هو؟ وبعد كده كل يومين يقولوا ده مش عارفه ايه تاجيلات ايه وبتاع ايه المحكمه ايه تاجيل ايه. دوا ما اجلش، مزلزلين الدنيا. دوا ما اجلش، راح نفس في ما كملش نص ربع ساعه فيه. ربنا هو اللي كاش. رحنا لقيناهم جوسس كلك عم ايه، وهو واحد بس، واحد وقتلهم الخمس، قتلهم الخمس. هو بيشوفك العشوه وبناته، هو خان العش والملح يعني. خان العش والملح على حد على حد العشره والسنين اللي سنين 30 سنه 30 سنه 30 سنه قتل البنات، البنت العروسه واللي متطلقه بقى لها 8 سنين ايوه، والطفلين وابويا نفسه قتلهم وبقالهم كم شهر يعني. هو بقاله 30 سنه 30 سنه 30 سنه مع ابوه، 30 سنه اللي تعمل في عياله. ولا شافوا منه خيانه ولا شافوا منه حاجه. 30 سنه ولا غدر كانوا جوم 30 سنه كانوا نزلوا. ربنا صبر عندكم وان شاء الله حق. احنا عايزين الحق بقى، احنا عايزين الحق بتاع ربنا. انتوا هم في دم البردك مني مش حاسين بحاجه، لكن هو موتنا، موتنا احنا كمان، احنا ميتين. ما عادش حد، ما هو موت كلك الخمس فاض مين؟ ميت عياله وعيال عياله، هو واحفاده وعياله ماتوا. فاضل ايه مين تاني؟ بيقول موتهم من غير دون اي ذنب، زي ما التحقيقات بتقول بدون اي ذنب. يبقى فاضل ايه؟ فاضل ايه؟ بيحكوا له ايه تاني؟ بيحكوا ايه تاني؟ هو في حد من اهله؟ حد من اهله اتوصل معاكي؟ ابدا، محدش من اهله ولا عياله لا والله عياله